Welcome to my new vlog. شنحويلكم؟ شعمل فيكم رمضان؟ ان شاء الله تكونوا ça va، ان شاء الله rythme رمضان والصيام ça va ماشي معاكم. انا ça va vu que تو جمعة ثانية متاع رمضان، donc بديت نستانس بال rythme شوية، بديت هكا ال rythme متاعي وال rituel متاعي هكا ندبتيه مع اجواء رمضان. Donc بالنسبة للخدمة نقص شوية الوقت bien sûr، donc ندخل مع 8:30 هكاكا، نخرج 3، نمشي للدار، نطيب ماكلتي، طيب شقة نفطري، نرتاح شوية. عرفت هكا فما شوية وقت quand même. Déjà أنا تو خرجت من الخدمة واول حاجة نعملها، تعرف الحاجة الخايبة يا جماعة في رمضان، انه بعد ما تخرج من الخدمة في الوقت هذايا تو مع الماضي 3، تمشي تقضي تلقى les supermarchés الكل مليانين، donc قضية نقعد عليها صف كامل باش نعديها، معناها فما برشا perte de temps، حتى خبزة ولا باجيت ولا أي قضية مهما تكون صغيرة، donc فيها برشا تعطيل. معناتها نخرج من الخدمة 3، نوصل للدار 4:30، sachant que أنا داري بعيدة 5 كيلومتر على الخدمة، معناها ماهوش برشا. Eh ben فما برشا perte de temps، mais الحمد لله على الأقل الواحد يخرج بكري شوية ويرى الدنيا ويرى النهار كيما نقولوا. و ça va ça va، sinon تو هكا بديت نستانس بال rythme. احكيوا لي نتوما كيفاش ال rythme نتاعكم، كيفاش تعديو في نهاركم، و est-ce que نتوما team ترقدوا في النهار، معناها تصبحوا راقدين، والا matinale وترقدوا بكري. انا من النوع اللي نرقد بكري وبعد نتسحر، نقوم نتسحر مع ال3 والا مع ال4، ساعات حتى مع الساعتين، كل مرة كيفاش. المفيد لازم نرجع نقوم معناها باش ناكل، vu que نخدم وكل، donc فما énergie معناها في النهار، نعطي énergie، ما نجمش نقعد معناتها juste من ال9 متاع الليل juste نرقد وكهو. Donc الحقيقة نقوم وتعاوني برشا، معناها السحور déjà مهم مهم برشا بالنسبة لي. باهي، sinon خدموا الكرهبة ونمشي، وحسيت روحي سخنت وانا نحكي معاكم. كما قلت لكم الطقس سخون بالحق، معناها كان تسكر الشبابك متاع الكرهبة وتقعد تحكي بالطريقة هذيا نسخن. Donc نكمل نحكي لكم ال rythme متاع رمضان، ça va بديت نستانس بيه، لكن معناها عرفت فما rythme متاع ماكلة، تطيب. بنتي تعرفوني اللي انا ماما، donc بنتي تحب لها شكون يتلهى بيها، تحب لها وقت، و vu que صيام وكذا وكل، donc جبت معايا مرأة تعاوني، معناها هذيك اللي لهيت لي بال ménage كل جمعة، جبتها في رمضان 5 jours من اثنين الجمعة، ال période اللي انا نخدم فيها، تعاوني على شدان بنتي، تعاوني على غسيل الماعون، عرفت تقطع معايا الخضرة، تعمل معايا هيك الحوايج ال manuels الكل اللي يشدوا وقت، وانا juste معناها في الترتيب juste هذاك نحط لفاحات ونركح الامور، معناها خاطر انا ديما ما نحبش شكون يطيب لي، معناها يعاوني في التقطيع ويعاوني في الغسيل وكل، تقشير الخضرة وتقطيعها وهذاك الكل و les salades، يكون اي حد نجم يعملهم، لكن التطيب وحتى اللفاحات وكل نحب ال touche متاعي، معناها الحقيقة نحب ال touche متاعي، ما نحب حتى حد يعمل لي ال touche متاعو. خليني نكون صادقة معاكم، الحقيقة السنة حسيت روحي ارتحت أكثر من السنين الفايتة. علاش؟ خاطر كي يبدا شكون معاك معناها يعاونك في الصيام تحس روحك انت ترتاح، يهز عليك الحمل، فهمت؟ خاطر واحد يبدا ما عندوش énergie، يجي من الخدمة ما عندوش énergie، juste هكا يطيب شوية، ما تنجمش عرفت تشد صغيرك وتقعد معاه وتعطي quality time وكل شيء وتطيب وتخدم وتعمل لهم الكل، هذيك super woman ما تنجمش، تنجم juste معناها في الايامات العادية، لكن في رمضان معناتها صعيبة شوية، فهمت؟ Donc الحقيقة السنة حسيت بفرق كبير، فرق كبير، يبدا شكون معاك ترتاح الحقيقة، يعاون والله. والاكثريه مش نخليها كل عام. بالحق مراة تعاوني في رمضان، c'est indispensable بالنسبة لي. توا وليت surtout معاك صغيره، تخدم full time ومعاك صغير في رمضان، c'est indispensable. في الايامات العادية ça va، vu que نكمل ال6 وكل شيء، donc ça va، معناها ça reste 2 heures قبل ما ترقد بنتي، donc c'est pas grand chose. معناها بالعكس، que les 2 heures نقعد معاها ونقعد نعطيها وقتي وكل، vu que متوحشتها ومتوحشتني. اكثر حاجة تعبني في رمضان هي ال circulation هذيا. كل يوم وانا هكا نمشي pas à pas، نمشي pas à pas ونوقف ياسر circulation، vu que الناس الكل تخرج فرد وقت في رمضان. صدقوني نخرج 3 من الخدمة، نوصل 4:30، وانا بعيدة 5 كيلومتر على الدار. معناها حرفيا نمشي خطيوة خطيوة. كان نمشي على سقية نوصل أبكر، نوصل أبكر صدقوني. هاي شقيت فطري وخرجت مش نصلي. شوفوني en mode voilée، شرق عليا الحجاب ولا يقولوا لي كهو. نخرج نعمل marche et en même temps نصلي بيا، comment نحرك البدن نتاعي. الجامعة بعيد على داري 10 دقايق بالضبط، donc voilà. hello يا جماعة، سعيكة خرجت نقضي، خذيت الخضرة، خذيت الشامية، الدراع، برشا حاجات ناقصين حاسين في الدار، vu que week-end وكل، donc نقضي قضية جمعة كاملة. قاعدة نقشر معاكم في الفول باش نعمل بيه كمونية. انا تعجبني الكمونية كي تبدا بالفول، تجي بنينة بنينة بنينة، جربوها. الفول يزيدها goût بنين. بالنسبة لشقان الفطر، donc باش نعمل كمونية وعندي تشيش بالخضرة déjà طيبتو امس، و bien sûr كالعادة البريك والسلاطة، هذيك c'est indispensable. طاحت لي كعبة فول، توا بعد نغسلها. اليوم الصباح خرجت عملت دورة نشوف. شبيك عزيزتي؟ منديل. هاي عزيزتي، هاي تاعيك. الصباح خرجت عملت دورة على الدبش نتاع الصغار، ناخو دبش العيد لبنتي. donc الحقيقة ما لقيتش برشا choix، فماش برشا choix، ما عجبنيش. لازم نزيد ندور، لازم نزيد نشوف des boutiques اخرين. نلوج على شميز انا زاده للعيد. normalement قالوا هذه الجمعة الجاية باش يجيبوا choix اخر، donc ان شاء الله الجمعة الجاية نزيد نعمل طلة. en attendant نلقى شي حاجة باهيه. شمس. هذايا الفول كملت قشرته، c'est bon quantité كيما هكايا، ça va للكمونيه. وتو مش نركب الطنجره. هذه الكمونية ركبتها، donc خليت اللحم بقري، زيت زيتونة، كركم، كمون، فلفل اكحل، ملح وبرشا بصل وبرشا ثوم باش تجي بنينة. وتو باش نزيد عليها الماء ونخليه اللحم يطيب بالباهي، ومن بعد كي اللحم يطيب شطر الطياب ونزيد الفول باش ما يتحلش، ونزيد الطماطم bien sûr. coucou، ايش نحويلكم؟ شو عاملين؟ انا تو جيت من الخدمه، déjà مازلت ما نحيتش دبشي، قلت قبل ما ندخل الكوجينه نصور لكم امس شنو خديت. خليتوني اخر مره، مازلت ما خديتش حتى شيء للعيد ومازلت مانيش عارفه شنو نلبس، donc خديت une chemise امس باش نوريها لكم. هي باش نبعد باش تشوفوها. voilà ال tissu نتاعها، شفتوا محلاها؟ شفتوا les détails؟ بالحق tissu عجبني على الاخر. ومش نلبس معاها السروال هذايا ما خديتوش جديد، هذايا عندي من الاول، un pantalon Zara croquant، بالحق style مزيان على الاخر. donc تحسوا هكا un style posé classe مزيان، les couleurs محليهم وخرجوا عليا. باش نزيد معاها un boots، عندي déjà un boots هكا en perles. و des accessoires en doré عندي زاده و un petit sac en noir وكهو. هذا هو. donc مشكلة العيد تو حليتها. donc لقيت شنو باش نلبس، ركحت اموري هكا، كل شيء مريقل. تو باش ندخل الكوجينة، نمشي نطيب شقان فطري وكهو. مش نوقف ال vlog هونية باش ما يبديش طويل عليكم. نعرف كي تلقاو 30 minutes والا ساعة تبخلوا باش تفرجوا عليه، donc خليه هكا entre 10 minutes و 15 minutes باش يبدا هكا خفيف عليكم وتتشجعوا باش تتفرجوا فيه. وكان عجبكم ال vlog خليوا لي like، subscribe و comment. نشوفكم في ال vlog الجاي. bye.